بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتناقشنا في المرة السابقة عن مبدأ الايكويفالنس، وقلنا ان قيمة الفلوس دلوقتي بتساوي قيمتها بعد فترة زمنية محددة بريت معين، بتساوي في المعيار قيمة الفلوس فترة سابقة بنفس الريت. وده مثال ان شاء الله بيتكلم، بيقول اي سي ديلكو ميكس اوتو باتريز، بتعمل بطاريات. batteries are stored throughout the year، بتخزنها في خلال السنة، و5% cost increase is added each year to cover the inventory. عشان الجرد بيحط 5% cost increase زيادة في الكوست عشان تغطي مصاريف الجرد. carrying inventory carrying charge for the distribution ship owner. assume you own the city center Delco facility. لو انت كنت المالك، make the calculation necessary to show that which of the following statements are true or false. بيدينا مجموعة من A إلى E، مجموعة من المقولات، بيقول لك هل دي بيساوي دي ولا دي بيساوي دي، اثبت ان الكلام ده صح ولا غلط. بس قبل ما نخش في الموضوع ال A وال B، هنرسم الدياجرام ده كنوع من التذكرة ان الايكويفالنس ناو. عشان اجيب الفيوتشر بضرب في، احنا جبنا دلوقتي ال 5%، بقول ان الفيوتشر ايكويفالنس هاخد الناو بضرب في 1.5% اجيب الفيوتشر. ولو انا عايز اجيب الاولد، بشوف الناو واقسم على 1.5%، اجيب الاولد باعتبار ان ال 5% دي هو ذاكرها ان 5% cost increase is added each year. الاول ايه؟ اول ستيتمنت عايزين نعرفها true ولا false، اللي هي بيقول لك amount 98 now is equivalent to a cost 105.6 one year from now. عشان اعرف الكلام ده باخد ال 98 اللي هي الناو واضربها في 1.5% واقارن بالمبلغ ال 105.6. فبيقول لك total amount accrued الحصول عليه 98 في 1.5% بيساوي 102.9، ودي لو ما قارنها بال 105.6 اللي هي بعد 1 سنة، هنلاقي ان الاثنين غير متساويين، وبالتالي الستيتمنت دي او هذا البيان therefore it is false. another way to solve ان انت ترجع بالراجع، بتقول ال 105.6 اقسمها على 1.5% يديني 100.57 اللي هي المفروض تبقى الاماونت ناو. تمام. نمرة 2، تراك باتري كوست $200 1 year ago is equivalent to 205 دلوقتي. هل ال 200 بتساوي 200 من سنة بتساوي ال 205 دلوقتي؟ عشان اعرف القيمة المستقبلية لل 200، فاما اخد ال 200 واضربها في 1.5%، او اخد ال 200 واشيك اشوف الناتج بيساوي 205، او اخد الاثنين 205 واقسمها على 1.5%. فهو بيقول لك required old cost بيساوي 205 على 1.5%. زي ما اتفقنا انا عندي الناو وقسمت على 1.5% عشان اجيب الاولد، وبالتالي هيطلع 195 وهو لا يساوي 200، وبالتالي الستيتمنت دي غلط. طيب نمرة 3، $38 cost now is equivalent ل 39.9 one year from now. برضو نفس القصة، باخد ال 38 واضربها في 1.5% واقارنها بال 39.9، طلعوا الاثنين بيساووا بعض، فقال لك الستيتمنت ترو. بالنسبة للدي بيقول لك $3000 cost now is equivalent ل 2887.14 1 year ago. برضو نفس القصة، اخد ال 3000 اقسمها على 1.5% واشوف هل الاولد بيساوي ال 2898، او اخد اشيك الرقم ده واضربه في 1.5% واشيك هل ال 3000 الكلام ده مظبوط ولا لا. هو الاصح ان انا زي ما هو عمل انه 2887 ضرب ال 1.5%، لانه بيقول لك تشيك هل ده هو البتاع ده، يبقى ده الاصلي. اخر حاجه، the carrying charge accumulated 1 year on an investment 2000 worth of battery is 100.
احنا عندنا دلوقتي ال2000 اللي هم القيمة، هضربها في 5%، هيديني $100 اللي هو التشارج. هو بيقول لك انا بحط 5% cost increase for the added charge، فكأن التشارج هو 5%، وبين القيمة الفعلية اللي هي الناو اللي هي كانت 200. هو بيقول لك اللي هي كانت 2000. the carrying charge accumulated 1 year of the investment 2000، يبقى الانترست او الكارينج تشارج ب 2000 في ادتني $100، وعندي 5% اللي هي الكوست انكريز، 5% في ال 2000 تديني ال 100. فعلا الاثنين الرقمين دول يساوي 100، وبالتالي الاستيتمنت مظبوط. بخش في موضوع جديد وهو السمبل والكومباوند انترست. فبيقول لك التيرمز انترست اللي هي الفايده نوعين، جزء سمبل وجزء كومباوند مركب. الفايده اللي هي الانترست يا سمبل، واصل المبلغ تضربه في 1 زائد الفايده في عدد السنين يديك المبلغ اللي هو بعد ادخال قيمه الانترست. اما الكومباوند فبتاخد اصل المبلغ في 1 زائد الفايده اس المده اس عدد السنين. فبيقول لك انترست بيساوي البرنسبل اللي هو المبلغ الرئيسي في النمبر اوف بيريودز في الانترست ريت. مثال بيقول لك HP borrowed money to rapid prototyping a new regularized computer. يعني عشان تعمل بروتوتايب، عشان تعمل نموذج، فال HP استلفت مبلغ من المال عشان تعمل نموذج سريع رابد بروتوتايب. لون خدت قرض $1,000,000 لمدة 3 سنين بفايدة 5% simple interest. How much money will HP repay؟ هتسدد تعيد السداد المبلغ اللي هو $1,000,000 بعد 3 سنين بالفايدة اللي هي 5%. وعمل هو جدول. فبنبتدي الأول عندنا استلف 1,000,000 وبنضرب في 1 زائد الريت اللي هو 5%، يبقى 1 في 5%. يبقى لو هو هيسدد بعد مرور سنة هيبقى هيسدد 1,050,000 فيرست يير، لكن استمر السنة الثانية هيبقى المبلغ بتاعه 1,050,000 ويتحسب عليه فايدة انترست لمدة سنة اللي هي قيمتها 5% في القيمة الأصلية اللي استلفها اللي هي 1,000,000، وبالتالي فهتضيف عليهم كمان 50,000 فيبقى يبقى المبلغ في تاني سنة المفروض ان هو يسدد 1,100,000، لكن هو مش هيسدد في السنة التانية، هيسدد في السنة التالتة، وبالتالي المبلغ اللي هو 1,100,000 اهو معاه، بس الفايدة اللي هتتحسب عليه بناء على سنة من قيمة المبلغ الرئيسي اللي هو 1,000,000 اللي هو 50,000 كمان، يبقى 1,150,000. يبقى ابتدى ب1,000,000 بتاخد عليه فايدة 50,000، والفايدة دي تحط عليها فايدة كمان 50,000، ففايدة 50، فبقى 1,100,000 وتحط عليها فايدة 50,000 في السنة الثالثة، يعني 50,000 في 3 سنين اللي هو 5% في 1,000,000 في 3 هتضاف إلى أصل المبلغ اللي هو 1,000,000. نفس المثال ده لو HP استلفت $1,000,000 من different source، ده اللي هو البديل الثاني، بس 5% per year compound interest، فعايز يحسب التوتال اماونت ديو اللي المفروض شركة ال HP تسددها بعد ال3 سنين، ويقارن المبلغ السداد بعد 3 سنين في حالة السمبل انترست وفي حالة الكومباوند انترست. ففي حالة الكومباوند انترست السنة الأولانية مشتركة بين الاثنين، إن أنت بتقول $1,000,000 amount accrued بتساوي $1,000,000 في 1 زائد 5%، يعني في 1 و5%، وبالتالي مفروض أن عليها 1,050,000. لكن الجديد إنه بعد نهاية السنة الأولانية عشان كمان الفايدة مركبة، فهتعتبر ده هو المبلغ الأساسي اللي أنت تدفع عليه الفايدة وتضرب في 1.5%، وبالتالي مبلغ 1,050,000 هتضربه في 1.5% هيديك 1,102
و500، ويرجع المبلغ ده هيخش كمبلغ يتحسب عليه فايدة الإقراض، فهينزل تاني تحت واضربه في 1.5%. وبالتالي المفروض شركة الاتش بي في نهاية السنة الثالثة هتسدد 1,157,625. فكأن احنا عملنا ايه؟ خدنا المليون وضربناه في 1.5% للسنة الأولى، في 1.5% في السنة الثانية، في 1.5% في السنة الثالثة. فكأن احنا ضربنا قلنا مليون في 1.5% أس 3 يدينا نفس الرقم اللي هو 1,157,625. عشان نقارن بين السيمبل والكومباوند انترست، ادي المليون اهو، حطينا 0 يير، هنا مليون وهنا مليون. السيناريو الاولاني ان هو الاتش بي يستلف بفايده 5% سيمبل، وبالتالي المليون هيسدد عليها 1,050,000. السنه الثانيه لو هيسدد المفروض يدفع 1,100,000. السنه الثالثه لو هيسدد هنضيف ال 50,000 يبقى 1,150,000. اما في حاله الكومباوند انترست اللي هو السيناريو الثاني، خد المليون في التايم 0، بعد سنه هتضربه في 1.5%، الاثنين زي بعض 1,050,000. السنه الثانيه بتاخد المبلغ ده توتالا وتضربه في 1.5% يديك 1,102,500. والسنه الثالثه هتاخد ده تضربه في 1.5% يديك 1,157,625. يبقى السيناريو ده في السلف هو اكثر كلفه من السيناريو الثاني، لان هنا شركه الاتش بي اذا استلفت 5% كومباوند انترست 3 سنين المفروض تعمل ريبيت 1,157,625، بينما في حاله السمبل انترست المفروض تعيد سداد 1,150,000. وبكده يبقى احنا خلصنا موضوع المقارنه بين السمبل انترست والكومباوند انترست. ان شاء الله نكون استفدنا من هذا الموضوع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.